السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير. جيتكم اليوم فيديو جديد ووصفه جديده. الوصفه تاع نهار اليوم البنات جبت لكم وصفه نتاع مقروط المقله. وصفه تاع زمان بلا بيض ويجيك ناجح يا البنات. حبه ما تتفتح لك في المقله، سيو هذه الطريقه وان شاء الله راح تنجحوا فيها كامل. نبداو الفيديو نتاعنا بالصلاه والسلام على الحبيب مصطفى عليه افضل الصلاه والسلام. واكيد الى عجبتكم لا فيديو تاع نهار اليوم ما تنساوش تخلوا لي جيم او كومونتير وتشتركوا في القناه. بالنسبه لهذه الكيله درت كيله الصغيره، دوك نوريكم شحال خرجت لي حبه. درت هنايا تجيبوا كاس فنجال بول، يعني الحاجه اللي تحبوا تكيلوا بها. السميد يكون متوسط، درت 3 كيلات يكونوا بون بشويه نتاع السميد. درت لهم معاهم رشه نتاع الملح باش يجينا المقروط ما يجيناش صامت. درت معاهم لافاني، مغرف صغيره تاع لافاني خلطت، ومن بعد ضفت نص مغرف كبيره نتاع السكر العادي. خلطت كلش مع بعضه، ومن بعدها نجيبو مغرف كبيره تكون معمره مليح نتاع الفارينه. دور الفارينه هنا البنات ما تخليناش المقروط يتفتح. ومن بعدها نجيبو نفس الحاجه اللي كيلنا بها السميد نكيلو بها السمن كان ذايب البنات وبارد، نديرو كيله غير شويه برك، مش كيله غير ربع البنات، كيله نقصوا منها شويه برك، وهذيك شويه نديروها زيت تولي لنا كيله معمره. بين السمن والزيت نضيفها لهذاك السميد البنات، ونجي نبسس السميد مليح كيما راكم تشوفوا بالكف نتاع اليد البنات، نبسوها مليح. بالنسبه للبنات لهذه الكميه انا كنت درت حبات متوسطين، ما حبيتش نديرهم كبار وما حبيتش نديرهم صغار، درت حبات متوسطين خرجت لي 14 حبه نتاع المقروط، واكيد كل واحد على حساب الحجم تاع المقروط. هنا بعد ما بسستها مليح نجي نغطيها ونخليها تريح قيس من وجدو الحشو. هنا حنديروا انايا البنات بالغرس، يعني جبت هذاك التمر اللي يكون ديجا منقي، كنت فورته، ومن بعد ضفت له نص مغرف صغيره نتاع لافاني، نص مغرف صغيره نتاع القرفه، درت له 2 مغارف كبار نتاع السمن وخلطتهم مع بعضهم مليح. ومن بعدها نجي نديرو حوالي 2 مغارف كبار نتاع المزهر باش يعني نعطروا الحشو نتاعنا، وثاني باش نلموه. انا درت كميه قليله البنات، يعني قيس 14 حبه نتاع المقروط. هنايا نرجعوا للسميد نجيبوا نفس الحاجه اللي كينا بها عفوا البنات، درت ربع كيله برك تاع الماء وهذه كملتها كامل مزهر. انا نحب ندير المزهر يكون اكثر من الماء باش تكون البنه تاع المزهر كاينه في المقروط. ونلموا العجينه كيما راكم تشوفوا البنات. بالنسبه للكميه كل واحد يعني والنوعيه تاع السميد تاعو، كاين نوعيه تاع سميد تشرب وكاينه لا. انا كنت هذيك الكيله كملتها كامل، ومن بعد ضفت شويه تاع المزهر قيس مغرف ولا 2 تاع المزهر. وعجنتها وغطيتها وخليتها يعني مدة 5 دقائق ولا هكا ولا أقل، يعني 2 دقائق ولا 3 باش نشوفوا إلى شربت لاباط نعاودوا نزيدوا لها مزهر. إلى ما شربتش يعني نخدموا بها ديريكتومون. الوقت اللي نحطوا فيها العجينه يعني تتشرب نروحوا نوجدوا شكل حرابيش هنايا الحشو تاع التمر البنات باش تجينا العمليه سهله، يعني نسهلوا على رواحنا من بعد نلقاوها واجد التمر. هنا الحشو يبقى اختياري، كاين يحب يدير مكسرات، كاين يحب يدير التمر، كل واحد واش يحب. انا حبيت ندير طريقه تاع زمان يعني تاع التمر. نكمل نشكل كامل حرابيش البنات ونرجعوا للعجينه ديجا يعني فاتت حوالي 2 دقائق ولا 3. لقيتها هنا ديجا تشربت، جبت باش نعاود نقيس لكم البنات. انا كملت بالمزهر برك ما درتش كامل الماء. حبيت نكيلكم باش نشوف شحال درت انا يعني المزيج بين الماء والمزهر. درت قيس كيلة ونص، وكل واحد البنات والنوعيه تاع السميد. هنايا بعد ما شربتها يعني حتى تحصلت على عجينه تكون طريه، نبدا نخدم ديريكتومون البنات، يعني ما نحتاج باش نخليها تريح. ندير كيما يعني مولفين نخدموا المقروط عادي، نديروا شكل حربوش نفتحوه في الوسط، نديروا الحشو نتاعنا اللي درناه ونغلق عليها. شوفوا البنات كي تكونوا تغلقوا على الغرس سيو انكم تخرجوا كامل هذاك الهواء. الا خليتوا شويه فراغ ولا الهواء بين الغرس ولا التمر
والعجينه. من بعد رايحه الحبه تاع المقروط تتفتح. بعد ما غلقته مليح نجي نشكلو هاك شكل حربوش ويكون بومبي البنات، ومن بعدها نقسم. هنا كنت نورمالمون ندير السميد، يعني بعد ما ندير الحربوش ونعدلو كامل نورمالمون الحربوش هذا نرشو بالسميد شويه باش تجينا الحبه حرشه. انا بعد ما قسمته كامل تفكرت، ومن بعد جيت بالحبه برك نسيي نعدلها ونفوتها كامل هذاك السميد ونمسحها. مي دوك نوريكم البنات الطريقه كيفاه. هنايا الاطراف اللي كنت نحيتهم، يعني نحيتهم الغرس، وهذيك العجينه كنت خلطتها مع العجين نورمال. هنا نجي نعاود نشكل معكم باش نوريكم عفوا الطريقه صحيحه كيفاش نديروا السميد. ندير بنفس الطريقه، نشكل المقروط، نشكل الحربوش هذاك، نسيي نعدلو كامل التشققات. من الاحسن انكم تغلقوهم مليح وانتم تدوروا في هذاك الحربوش. وشوفوا لي كيفاش درت السميد البنات، درت السميد كامل على الحربوش من الفوق ومن التحت، ومن بعدها نجي نقسم ونسيي الحبه تاع المقروط نعدلها. هنا البنات طريقه تاع الطياب تاعو هي يعني اللي تخلي لكم المقروط تاعكم يا تفتح يا ما تفتحش. اول حاجه كسرونه تكون عاليه تعود فيها كميه لاباس بها من الزيت، باش كي نديروا الحبه نتاع المقروط تاعنا يغطيها الزيت باش تطيب كامل من التحت ومن الفوق. النار نسخنوها ما تكونش سخونه، عفوا النار تكون قاويه. ندير الزيت يسخن ما يكونش سخون ياسر يا البنات، يكون سخون كيما شفتوا درت العجينه لقيته سخون شويه. هذاك الوقت نديروا النار على اقل من المتوسط، يعني ما تنقصيهاش ياسر باش المقروط ما يشرب الزيت، وما تخليهاش قاويه باش كي نحطوا الحبه تاع المقروط الا حطيتيها وكان الزيت سخون رايحه بالخف طيب لنا الحبه تاع المقروط وتكون معجنه من الداخل. كيما شفتوا درت المقروط ما مسيتوش كامل حتى نحكم روحه ولا اللون تاعو دوغي كما راكم تشوفوا. هذاك الوقت نجو نحيه. وبالنسبه للطريقه تاع الطياب تاعو البنات راه ديجا الزيت راه عالي، المقروط راح يطيب لنا من التحت ومن الفوق. السر تاعو البنات الزيت يكون سخون ما يكونش سخون ياسر. الخطره الاولى النار تكون قاويه، نكونوا رايحين نحطوا المقروط نقصوا النار اقل من المتوسط، نحط الحبه تاع المقروط ومن توشيهمش حتى يطيبوا يا البنات. كيما راكم تشوفوا ما تخافوش راح يطيب لكم بكل سهوله. بعد ما نحيت المقروط خليته يعني دقيقه ولا زوج في الكسكاس باش يكثر لي كامل من الزيت، ومن بعدها نجي نحطه في العسل. يعني نحطوه مده 5 دقائق ولا في العسل، الوقت اللي يطيب لي فيه المقله الزاوج. هاي لكم بعد ما طاب لي نروح يعني اللي كنت عسلتهم ونعاود ندير يعني اللي كنت نحيتهم. كما راكم تشوفوا البنات راح يتعسل ويجينا بنين ويجيك ناجح ان شاء الله برك. يعني تلتزموا بواش راني قلت لكم وتكملوا لا فيديو عفوا للاخر باش تفهموا كامل كيفاش خدمته. شوفوا كيفاش جا. شهيتكم في الجنه حبيباتي. هنا وصلنا لنهايه لا فيديو. اكيد الى عجبتكم الوصفه تاعنا اليوم ما تنسوش تخلوا لي جيم وكومنتار وتشتركوا في القناه، وشكرا.